السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله حنديروا مقروط المقله، مقروط العسل. كاين بزاف اللي ما ينجح لهمش، بصح بهذه الطريقة ان شاء الله ينجح لكم، تريسيو فيه 100%. عندي هنا السميد ال moyen، سميد تاع les paquets المتوسط. انا هنا غربلته ووجدته. عندي 3 كيلات هكذا ممسوحين، 3 كيلو باش حبيتو على حسب la quantité لحين ديروها. 3 كيلات هكذا. الكيلة toujours اللي كيلنا بها عندي ربع ديالها السكر، سكر normal cristallisé، toujours الكيلة اللي كيلنا بها. وندير لها قرصة ملح باش العجينة تاع المقروط تاعنا ما تجيش صامطه. voilà، قرصة ملح. وعندي سمن دايب وماشي سخون، ما لازمش يكون سخون. نحرك les secs تاوعي. دوك نزيد السمن تاعي. باش ندير نحرك المقروط تاعي، نرملو bien غير بيدي، لازم اليدان تاعي يدخل bien في السميد. voilà، حركو bien ou bien استعملوا في زوج يديكم، تقدروا تحكوه هكا. انا معليش يداني شاده بها، نريد نخدم بها. لازم كي ديروا له la boule هادي تتفورما لكم في يدكم، عرفوا بلي المقروط تاعكم وليده معاهم سوا سوا. واش ندير انا؟ نخدمو sur place ماشي حتى يبات ولا. عندي toujours الكيله اللي خدمت بها، هنا درت الماء وهنا نزيد لها ما زهر. كيله نخلطها بين الماء وما زهر ونبدا نبل المقروط تاعي، نشمخوه غير بالعقل وما نعجنوش، شغل راني نفتل فيه برك غير هكذا، غير هكا نخليه يدخل يشرب هذاك الماء والمزهر تاعي حتى نلحق la quantité تاع الماء voilà اللي لازمه، parce que parfois la semoule تاعنا تكون تشرب bien، parfois يخدعكم يبان لكم خلاص، ومن بعد une fois تبداو تجيو تفاصوني تفورميو فيه تلقاوه ناشف. c'est pas grave، قعدوا زيدوا له toujours الماء والمزهر ensemble يمشيو كيف كيف هكا. toujours مانيش نفتل، غير نحرك غير بين les doigts تاعي. c'est facile، ماشي حاجة كاع واعرة وينجح لكم ان شاء الله. هكذا شوفوا هكذا ويبان لكم جاري، بصح هو non. دوك انا نخليه le temps نغسل يدي tout هو يشرب ونولي لكم. voilà، هنايا دوكا بعد ما بليت المقروط تاعي وهنايا كان شرب لي، انا زدت له شوية تاع الماء والمزهر تاني parce que شربه لي كامل. ونجي هنا نحكم شوية سميد normal ناشف، ندير له شوية تاع الزيت. علاش؟ باش نرمل به من الفوق. وتاني تقدروا كيما تبلوا هذاك ديروا له السمن، تقدروا تنحوا منه واحد زوج مغارف باش ترملوا به. bien sûr هنا عندي السمن، plutôt واسمو الغرس. الغرس تاعي انا هنايا خدمته نقيته كامل وخدمته بالمزهر والقارص، لازم يجي طري باش نديرو حرابش باش نديرو في المقروط تاعي هكذا وتخدموا به. دوكا نحكم في السميد تاعي، ما تدوش حربوش بزاف كبير باش تقدروا له. واش ديروا؟ ادو جيبو هكا حتى يتفورما لكم في يدكم، ما تعجنوه ما والو، غير هكا c'est-à-dire باش يتلم في بعضو، يتلم بلا عجينه. هاوليك هكا تشد لي. واش ندير؟ نكوبيه في الوسط، نحلو plutôt في الوسط وندير له هاد الحربوش تاع التمر ونغلق عليه هكا، نزيرو باش نخرج له كاع هذاك النفس باش ما يعذبنيش. اللي شافت روحها ما تقدرش تحربوش كيما هذا معليش ديرو صغير، غير هكا زيريه، غير هكا، غير بصبعتك، ومن بعد باش تبداي. تفورمي فيه باش يجيك bombé. وما تنساوش هاد الترمال ديالكم، لازم ديرو هكا d'ailleurs باش يمشي لكم bien الحربوش تاعكم. وخطره خطره ديرو هكا باش toujours هذاك النفس ما يقعدش فيه. هاذيك بعد ما رملتو bien وجا bombé، واش ندير؟ نكوبي له الطرف. قطعت الطرف كبير، عندي deux doigts باش المقروط تاعكم يجي شباب ويجي bombé bien sûr. باش ما نطولش عليكم، نحكم كل حبه تاع مقروط، كل حبه باش الطرف تاعها يدخلوا. وهاي المقروطه تاعنا كيفاش تجي. En même temps انا الزيت تاعي درتو يسخن à petit feu. كل مقله تاع مقروط يشد ليه 10 دقائق تاع طياب، ما تزيدولوش على خاطرش يحمر وما يطيبلكمش. بصح كي يطيب à petit feu ولازم الزيت يغطيه complètement، ما كاش منها المقروط يتقلب، non، ما لازمش يتقلب، وحده يتغطى كامل من الفوق ويطيب على وجه واحد bien doré وماشي محروق bien sûr، parce que المقروط ما يجيش شباب كي يجي بزاف محمر. Voilà هاي الحبه تاعي، ونروحو نقليوه. الزيت تاعي هنايا بعد ما سخن، تحبوا ديروا بالحبه، تحبوا ديروا مقله تاع السله. انا هنا درت حاجه خفيفه، تحبوا تحطوه بيدكم هكا، ولا اللي تخاف تحط بالفرشيطه تعاون روحها. ولازم تكون النار تاعو قليله كما قلت لكم باش المقروط تاعنا يطيب على وجه واحد. هاوليك المقروط تاعنا نحيه sur place من المقله، ما تقلبوه ما والو، ترفدوا الحبه تاعكم تقطروها شويه برك وترموها في العسل بارد. دوك نوريكم كيفاش تلقاوه يغلي داخل العسل، c'est-à-dire راهو يشرب. تني لي la femme، شوفوا يكون يغلي، حبي يقول المقروط تاعكم جا الشباب لداخل وراهو يشرب في العسل très bien. وبين مقله ومقله كي تحطوا ما تنحوش، اذا كان عندكم زعما بلاصه كبيره وين راكو ديروا العسل et tout، خلوه يتشرب زوج مقلات ثلاثه، خلوه يتشرب bien ومن بعد نحوه bien sûr، parce que يشرب يشرب يولي يتفتت لكم، يولي طري بزاف. بصح بين زوج ثلاث مقلات نحو المقروط تاعكم ومن بعد عاودوا à zéro، زيدوا حطوا في العسل، parce que ماشي كاين اللي ينحو من المقله يعسلوه الضربه الاولى خلاص، غير تلحق المقله deuxième ينحو الاول، c'est faux. لازم اللوز يجي bien معسل. Voilà هاوليك تلقاوه يفشفش وحده، c'est-à-dire هاوليك شوفي يقعد يغلي وحده. شتي كيفاه؟ ني مع ma cousine، هي اللي دير لي la vidéo. انا نقول شتي كيفاه، شغل كيما واقفين normal. انا نحبو juste doré، c'est vrai هذا الاولاني حمار لي شويه، على بالكم toujours test الاولاني ومن بعد نطروداو فيه. انا نكمل كاع نقلي المقروط تاعي ونوريه لكم واجد. Le voilà mes sœurs، المقروط ديالنا ان شاء الله يعجبكم، جا بزاف مرمل و bien sûr معسل بلا ما نقول لكم، حاجه ما صعيبه فيه. ان شاء الله تجربوه وترجعوا لي في les commentaires. ابقى لي نقول لكم بقاو على خير المره الجايه ان شاء الله.